بحب يحكي، تفضلي. لكل واحد بنشكر بيشاركنا، مو بس العربي، الالماني والكردي والتركي. نعم. اي نعم. انسان. نعم، كل انسان حر شريف يرحم امواتك. نعم. هيك صار. تفضلي اختي، تفضلي. انسان وقف مع قضية الشعب السوري اللي هو علم من اعلام سوريا ان شاء الله. هو اخ لنا ان شاء الله. شكرا كثير لك. عاشت سوريا. المركز الاعلامي ميكس برلين الان في تغطيه كاملة من اجل فرحه النصر، فرحه الشعوب. الكل ينزل الى ساحة برلين. برلين تنتفض الان. شو بتحب تحكي؟ السلام عليكم. شو بتحب تحكي بشكل سريع؟ مبسوطين، مو مصدقين. الحمد لله على كل حال. وان شاء الله ان شاء الله بتحرير الجزيرة كاملة. تفضلي كلمة سريعة. وان شاء الله يا رب افراحنا دائما عامرة. شكرا كثير لك. كلمة سريعة، كلمة سريعة. العلم السوري اليوم موجود، اعطينا كلمة سريعة. مبسوطين كثير والف مبروك النصر والتحرير. الصغيرة اليوم عم بتشاركنا ايضا. okay، اذا اصدقائي الان التحضيرات النهائية ليمشي الموكب وتمشي المسيرة باتجاه على الصفحات وعلى التواصل الاجتماعي. ال live بعد قليل ان شاء الله. اصدقائي ينتفض الشعب السوري والشعب العربي يدا واحدة والنزول الى ساحة الكسندر بلاتس من امام الساحة العالمية. حبيبي شوي اخوي. تحياتي لكم جميعا. لكل سوري. شو تفضلي. السلام عليكم. شو بتحبي تحكي اليوم؟ والله ما في هيك فرحة، الحمد لله عشنا وشفنا هيك فرحة. طبعا الشعب السوري اليوم مبسوط والشعب العربي مبسوط. الف مبروك. تفضل. دم الشهداء ما راح هدر، دم الشهداء ما راح هدر، الحمد لله. الحمد لله. ونوجه رسالة لفخامة الرئيس أحمد الشرع، 48 ساعة نتمنى تحرير الجزيرة، نتمنى تحرير الجزيرة وتحرير سوريا كاملة. فاجئنا يا رئيس بتحرير الجزيرة إن شاء الله. إن شاء الله. كلمة لفراس، كلمة لأبو فريس. فراس شو بتحب تحكي؟ تفضل. والله الحمد لله. مركز الإعلامي معك أول شيء من مكس برلين. 2-0 لفلسطين اليوم. اليوم تعادل، تعادل، ما في تعادل اليوم. الحمد لله، إن شاء الله بالتمام على طول يا رب. الله يعزه مثل ما عزنا. الله يعزه. آمين يا رب. الشعب السوري الآن. يلعن روحك يا حافظ، يلعن روحك. الشعب السوري سعيد جدا، الشعب السوري اليوم مبسوط جدا بعيد التحرير. كلمة جدا ما من فشلك، وهي كلمة مهمة جدا. نحن ما وصلنا لهي اللحظة إلا بدماء شهدائنا، لازم ما ننسى شهدائنا اللي ضحوا بدمهم لحتى وصلونا لهي النقطة والفرح والنصر. فالله يرحم شهداء سوريا جميعا اللي وصلونا لهي النقطة. بتمنى من الكل ما ينسى شهدائنا ويترحم. الله يرحم. أكيد رحمة للشهداء، رحمة للشهداء.